القرصان الجوي، وده طائر اسمه الفرقان ومتلقب بأستاذ السرقة الجوية. الطائر ده عايش فوق المحيط وأكله عبارة عن أسماك، بس للأسف ما بيعرفش يعوم، فطور من نفسه ومن أسلوبه واستخدم قوته في إنه يبقى بلطجي المحيط. الطائر ده بيفضل طاير في الجو ويراقب بقية الطيور اللي بتغطس وتطلع أسماك، وفي لحظة إن أي طائر منهم ينجح إنه يطلع سمكة بيجي القرصان بتاعنا اللي هو طائر الفرقات ويهجم عليه ويسرق منه سمكته ومجهوده، وعشان كده اتلقب بقرصان المحيط. خليني بقى أسرق منك فولو ولايك، وما تنساش تسيب لي رأيك في كومنت. سلام.